عايشين ببلد بيسويش، هوناها على حالنا، قلنا في نحن وفي غيرنا. معك بتعيش، ما معك ما بتعيش عال. معك بتاكل، ما معك ما بتاكل عال. معك بتتحكم، ما معك ما بتتحكم عال. ركدن ورا الليرة، والليرة ليك قدامنا عال. بس هديك اليوم عم بقرا بيطلع الدفن بكلف بين 4000 وال 6000 دولار. لاش؟ يعني دفن 50 جوم؟ والله ياخدن اجار طريق من عزرائيل من هون لعند ربنا. قصدي معك بتتحكم، ما معك ما بتتحكم، عمرك ما تتحكم. بس معك بتموت، ما معك ما بتموت. يعني بيجي عزرائيل بده ياخذ لي روحي، بيقول له بدك ما تواخذنا بعد علينا هال 2000 دولار، خلينا نأمنهم شي سنة زمان، برجع بدي اقول لك او كيف، مش عم بفهم. خيي انا بس موت ambulance تمشي، انا بجنازتي ما بديش. اذا بده يترحموا علي بده ياخذوا اجارهم بديش. بتبيعوني كسر. القطعة اللي بتسوى بتبيعوها، اللي خربانة بتصلحوها بتبيعوها بنص حقها، والباقيين اللي فيش منه النفع بتدفعوا عليهم بالشدوية. يعني عشنا مديونين امر الله، بس انه نموت مديونين كمان هيدي الله ما قالها.